محى البدعات عن دين لأن الشيخ إرشاد. أتانا الشيخ سجاد لنا في قلبه ود. أتانا الشيخ سجاد لنا في قلبه ود. حباه الله بالمن ومنا الحب يزداد. غزالي ورازي لذا يغتاب حساد. شجاع ينسلي الحرب متى تأتي مواعيد. وفي علم له باع لذا لا يوجد عد. أتانا الشيخ سجاد لنا في قلبه ود. أتانا الشيخ سجاد لنا في قلبه ود. حباه الله بالمن ومنا الحب يزداد. كذا خصم أمام الشيخ مهزوم ومطرود. هو شخص يلبيه تلاميذ مسانيد. سقاه كوثري من عيون فارتوى عبد. أتانا الشيخ سجاد لنا في قلبه ود. أتانا الشيخ سجاد لنا في قلبه ود. حباه الله بالمن ومنا الحب يزداد. تراه مثل شمس في ضياء إذا هو يغدو. وفى الشيخ بوعد ما لنا أوصاه أجداد. علي من نربي حيث جاء ذاك صنديد. أتانا الشيخ سجاد لنا في قلبه ود. أتانا الشيخ سجاد لنا في قلبه ود. حباه الله بالمن ومنا الحب يزداد. هو يصطاد صيدا مثل صقر ذاك صياد. رأيناه على إنفاق مال ذاك جواد. جبال العلم تأتي مسلما أي ذاك منقاد. أتانا الشيخ سجاد لنا في قلبه ود. أتانا الشيخ سجاد لنا في قلبه ود. حباه الله بالمن ومنا الحب يزداد. إذا يثنى عليه يكره أي ذاك محمود. وجدنا في كلام حلو إذ يستقصي